السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله يا ربي. نتمنى تتبعوا الفيديو للاخير وما يكون غير الخير ان شاء الله يا ربي. عندي لكم دويره ان شاء الله، دويره في بيم الهميزه اللي جاب هاد الجمعة هادية. يعني كاينين واحد بعض الاشياء اللي هما مزيونين وبعض الاشياء اللي هما شوية ماشي زعما ماشي شي حاجة مهمة، ماشي شي حاجة مزيونه زعما. مثلا بحال هاد العلب هادو اللي كديروا فيهم العطريه وداكشي، اي هادو بلاستيك ماشي زجاج. كذلك كاين هادوك ديال المشاور، هما الزاج كما كتلاحظ الشكل هذا حتى هو، هادو راهم الزاج مزيونين بصراحة مزيونين، ولكن الاخرين كاين هذاك البلاستيك اللي داير بحال اللي قاصح بحال الزاج. كذلك كاينه هديه هاد البلاطو هذا، يمكن لك تستعملو بلاطو، يمكن لك تستعملو هكا تعلقوه في الحيط. الثمن ديالو كيف ما كتلاحظوا راه حطيت الثمن ديالو. تعلقهم ديكور هكايا في الدار مزيونين ما بيهمش. كذلك كاين هاد العلب هادو اللي دايرين 100 درهم. هادو شنو هو المشكل ديالهم؟ انه الغلاقه ديالهم ما كتسدش، هما داك ال bol ديالهم، ال bol يعني الزلافه ديالهم قاصحة بحال تقريبا بحال الزاج، ولكن ماشي زاج، ولكن الغلاقه ديالهم ما كتسادش. كذلك كاين هاد الزليفات هادوك اللي دازو دابا، عندهم ديال الكمون والملحه وداكشي، عندهم باللذيذه ديالهم باليد ديالهم هكا كيتركب في الوسط. كذلك كاين هاد العلب هادو ديال السكر والقهوة وداكشي. كذلك كاين هاد الزليفات هادو بصراحة زويونين، هادو ديال الزاج واحد الديكور فيهم واعر. كذلك كاين هادو بالكرتونه، يعني كيجيو 6 واقيلا 6 في الكرتونه. يعني انا دوزت البيم كنصور بالزربه مع وليداتي كيكونوا خارجين في 12:30، يعني كدوزت خفان زربان، يعني صورت لكم هادشي باش ما نخليكمش باش نوريكم اش كاين. كذلك قلت لك كاينين، قلت لكم كاينين هاد الاحذية، كذلك ديك الصنادل. كذلك كاين هاد الطابله ديال المصلوح، كاينه غير وحده بصراحة في هاد بيم هذا ديال المستقبل، كاينه غير وحده. كذلك هادو الماكينات، الماكينة ديال الصابون 2499 درهم، جايبين فيهم جوج واقيلا جوج ماكينات. كذلك كاين هاد الكاسرونات هادو، ما عرفتش واش داروهم هاد الجمعة هادي ولا كانوا déjà من 3، يعني فيهم الكبيرة وفيهم المتوسطة كيف ما كتشوفوا. كاينين بزاف ديال التويشيات كاينين هنايا في هاد بيم هدايا. كذلك هاد الخزانة ديال الادوية باقي منها. كذلك هاد الطبيصلات هادو اللي وريتكم قبيلة، زليفات بحال هاد الطبسل، يعني تحطهم في الطبلة مع الطبيصل ديالهم، واعرين في الصراحة. هادو ديال الزاج وثقالين، فهمتي، كتهزهم ثقال تبارك الله. كذلك كاين الفوط، جايبين هادو المنادل او الفوطه، هاد الرفوف هادو ب 24 درهم. بصراحة في الصورة كيبانوا كبار، ولكن ملي كتمشي للواقع كتلقاهم زعما عاديين صغارين ما بيهمش بصراحة. دير فيهم خضرة هكايا، خضرة شوية ماشي بزاف، المهم ماشي شي حاجة اللي زعما غتقال عليهم ولا. المهم فيهم اللوينات، فيهم ال gris والبيض. كذلك كاين هاد الغرارف هادو حتى هما واعرين بصراحة، غير ما لقيتش كي ندير وما عندي اللي يهز معايا، ما كون خديت منهم شي واحد بصراحة. كتهز الكاس كتحس به ثقيل، عرفتي، واعر بصراحة، واعر بالغلاقه ديالو، والله الا واعرين. العصير، الماء، اي حاجة تستعملهم كيجيو واعرين. كذلك كاينين حتى الالعاب ديال الدراري الصغار. كذلك هاد العلب هادو ديال البلاستيك، هاد العلبة ديال الكيكه. ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو هذا الخفيف الظريف، وما تنسونيش من الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وشكرا لكم بزاف وجمعه مباركة للجميع.